يعطيكم العافية شباب. فيديو جديد. فيديو اليوم حيكون تظبيطة اكزوست السيارة، واخيرا تقريبا بعد شهر من مفضينا ورخصنا السيارة، اليوم فضينا نرجع الاكزوست القديم مع شوية تعديلات عليه، وان شاء الله طبعا راح نحكي لكم ايش حتكون التعديلات. فاليوم حاجزين موعد عند اسعد البرغوثي عشان يتكتك لنا الموضوع وينهيه. بس حابب اسمعكم الصوت قبل. طبعا هلا الصوت حيكون كولد ستارت، حيكون اعلى. طبعا الحمد لله حلا حدا عم بوقفني على الصوت. بصراحة انا كثير مريحني الصوت حلو، بس اشتقت يكون اعلى من هيك. فاليوم الفكرة حتكون حنظبطه، حيعلى بس بنفس الوقت رح نحاول نعايره ان شاء الله. طبعا هذا صوت الكولد ستارت. هلا بس تهدى ما بيكون هيك صوتها. طبعا لما تكون جوا السيارة هدوء. هلا مثلا هدي الصوت. خلينا ننطلق على البيادر وبصور لكم ايش بيصير معانا. وهيك يا جماعة الخير وصلنا، وهلا ان شاء الله راح نبلش نصور لكم بس نعرف ايش بالضبط بدنا نعمل. مبدئيا بدنا نفك البرميل الخلفي اللي هو الاصلي تبعها، وزي ما قلت لكم كان في عندي صوت زي ضجيج بسموه درون ساوند بعالم الاكزوستات، فهذا كمان نشتغل عليه اليوم. بحكي لكم ايش راح نعمل. ايش السيستم؟ راح تفك هذاك القديم. هلا انا فكيت ماسورتين، فكيت برميلين عفوا. البرميل الثاني هو نفسه نحط محله ماسوره. هاي البرميل وهاي البرميل يا سيدي. ايوه ولا حفلة عيار. هلا هذا فكرته انه يمتص الدرون. شكله مش محمس بس بدنا نشوف. مولع الدوري. محل الماسورة الثانية نركب هذا البرميل. ايش طلع جائزة؟ ركب. لسه بنعاير. وهيك يا شباب بنكون خلصنا السيارة، استلمناها وكل شيء تمام. بعتذر منكم، ما عرفت اظني اصور عند اسعد، كثير عنده عجق المحل وكانت سيارات داخله وناس طالعة، وتعرف انتو الوضع البيادر كيف. هلا اللي صار كالآتي: رجعنا المواسير الخلفيات، وزي ما قلت لكم كان في البرميل اللي هو هي. شوف اذا ببين، اذا راح يبين معانا من هون، هذا كان هو البرميل الجديد. هلا راح اشغل لكم السيارة، اسمعكم الصوت. صراحة الامور صارت طيبة، بطل في عندي درون بالسيارة. حتى انا شايف انه الصوت صار احلى بكتير. وبدي افرجيكم كمان
البرميل اللي رحت رخصت فيه، ايش كانت الفكرة منه وكيف عملناه عند اسعد. هلا هذا البرميل الاصلي تبع السيارة اللي اجى معاها، وهاي هي كانت لما عملنا فكرة زي ما قلت لكم انه يكون رينج يمسك عليه وخلص. المربط، هاي فكرة المربط زي ما انتم شايفين كيف، زي كأنه بتقدر تحكي بلاج اند بلاي، بتجيبه بتشبكه بتضلك طالع امورك تمام. طبعا عندي فتحات كمان الاكزوست تعايروا، الفتحات تعايروا ورفعهم شوي وظبطنا من موقعهم، فالامور تمام التمام. خليني هلا اشغل لكم السيارة علشان ايش تسمعوا الصوت تقريبا نفس الصوت القديم، ما فرق كتير. من ناحية وطي شوي بس لسه موجود الصوت العالي. هلا راح تسمعوه اللي هو كولد ستارت. وهيك شغلنا السيارة، هذا صوت الكولد ستارت. الصوت زي ما قلت لكم وطي صراحة، الصوت خف شوي صار اروق، بس لسه فياته النبرة الحلوة اللي انا كان بدي اياها وما بدي اياها تروح، خف الريدرون بنفس الوقت، وصار الصوت صراحة كثير مقبول مريح وانا سايق. راح احاول ادعس لكم تسمعوه ان شاء الله يطلع. وهاي هي كانت مغامرات الاكزوست، كل شيء تمام، الامور تمام. كثير مبسوط من نتيجة الصوت الاخيرة الحمد لله. وخليكم معنا بفيديوهات جاي. طبعا احنا صار في عندنا ميكس بالفيديوهات. الفيديو جاي حتشوفوا مغامرة الخبطة واللي بتابعني على الانستغرام بيكون شاف الستوريات وكيف انخبطها، واكيد راح ينزل فيديو، واكيد ما راح اخليها زي هيك، راح نظبطها والملحمة مع التأمين. فخليكم معنا بالفيديوهات الجاي ويعطيكم العافية شباب.